سلام، ان شاء الله راكم كامل بخير البنات. ان شاء الله الفيديو تاعي يلقاكم كامل لاباس وبصحه وعافيه. اليوم جيتكم بهذا الوصفة المميزة، صابلي سهل التحضير، يجي بزاف بنين وخفيف وشكله بزاف راقي. وقبل ما نبداو الوصفة تاعنا رايحين نصلي ونسلموا على سيدنا النبي عليه افضل الصلاة والسلام، ونروحوا مع بعضنا نشوفوا طريقه التحضير والمقادير. في ال récipient تاعي رايحة ندير 250 غرام مارغرين تكون بدرجة حرارة المطبخ، de préférence تكون المارغرين تاعكم طرية، هكذا راح تعاونكم ياسر في الخدمة تاعكم. راح نضيف لها 4 صفار تاع البيض، نضيف لها 4 مغارف تاع السكر العادي اللي يقابل حوالي 80 غرام سكر عادي. وعندي لهنا بسكوي اللوتس، بسكوي اللوتس كنت رحيته، نتوما تقدروا تعوضوه بالبسكوي العادي كما تقدروا تعوضوه بال copie تاعو، راه متوفر في المحلات. هنا بعد ما ضفت البسكوي اللي حوالي يوزن 125 غرام، خلطت المكونات تاعي مع رشه تاع الملح حتى ندمجو. بعد هذا بديت نلم بالفارينه حتى نتحصل على عجينه تكون طرية وماهيش يابسة ياسر. علاه نخليوها شوية طرية؟ خاطر رايحين نطيبوها في les moules تاع سيليكون، و de préférence تكون بهذا القوام، تكون طرية. بعد هذا رايحة نشكلها في هذا le moule. انا اخترت هذا le moule تاع الورده. العجينة تاعي راح تكون الوزن تاعها بين 20 حتى 25 غرام، هي de préférence تكون 20 غرام. نشكل الحلوة تاعي في le moule وندخلها للفرن يكون سخون من قبل على الاقل 10 دقائق، درجه الحرارة تكون 160. بعد ما نشوف انه البسكوي تاعي نشف، رايحة نجيب le plat تاعي ونقلب le moule بهذه الطريقة ونخليه يكمل يطيب. رايحة نخليه يكمل يطيب، نخليه يطيب à blanc من تحت يدي la dorure. في هذا الوقت راح نخرجو. بعد هذا الوقت اللي راه يطيب لي البسكوي تاعي، جبت هذا le transfert راه متوفر في محلات بيع لوازم الحلويات. ذوبت شوكولا بيضاء في حمام مائي، ورايحه نعمر le transfert تاعي بالشوكولا البيضاء ونحطه حتى يجمد. بعد هذا راح نديموليه. وهنا كما راكم تشوفوا بعد ما وجدت البسكويت تاعي وبرد، هذا هو الشكل تاعو النهائي. جبت les cercles تاعي تاع الشوكولا، وهنا عندي هذا الورد اللي راه يتباع، les tiges تاع les fleurs اللي راهم يتباعوا des fleurs sèches، يتباعوا في محلات بيع لوازم الحلويات بالوان متعددة. رايحة نزين به الحلوة تاعي. وعندي لهنا كريمة اللوتس، تقدروا تستعملوا كما استعملت انا ال copie تاعها. راح نعمر le vide تاع الحلوة تاعي ولا le sablé تاعي بالكريمه اللوتس. بعد هذا رايحة نزين ب les tiges تاع les fleurs بهذه الطريقة، يعني طريقة تزيين سهلة بسيطة ويجي بزاف باهي. رايحة نزين بهذه الطريقة ب une tige تاع la fleur ونكمل نزين بالشوكولا. وهذا هو شكل النهائي تاع الحلوى تاعي. انا حنكمل الحلوى تاعي نزينها ونتلاقى ونشوفها مع بعضنا في مائدة التقديم. وهنا البنات كما راكم تشوفوا هذا هو الشكل النهائي تاع le sablé تاعنا. وصفه سهلة بسيطة، شكلها بزاف راقي، توجد في وقت قياسي، يعني ما تهيش راح تحكم لكم اليد. وكما قلت لكم تقدروا تعوضوا ال biscuit بال biscuit العادي، وحتى الحشو تقدروا تعوضوا بسكوي كريمة اللوتس باي كريمة، تقدروا ديروا chocolat à tartiner، تقدروا ديروا chocolat Bueno. يعني هنا رايح يرجع لكل وحده والذوق تاعها وش متوفر عندها في البيت. كانت هذه هي الوصفة تاعي. هذه الكمية دير لكم حوالي 250 غرام مارغرين، دير لكم 34 حبه. كانت هذه هي الوصفة تاعي لنهار اليوم البنات، وصفه من وصفات سلسلة حلويات عيد الفطر المبارك. نتمنى انها تكون عجبتكم، جربوها وتخلوا لي ارائكم واقتراحاتكم اسفل الفيديو، واستنوني غدوه ان شاء الله في فيديو جديد ووصفه جديدة عبر قناتكم قناة وصفات وتدابير إلهام. ما تنسونيش بال j'aime والتعليق فضلا وليس امرا. صحفتكم البنات وسلام.